سباك يسكمت يا فكر هو انت يمسلك يا خم انديو فقري سبايت لا خبعلم سلب فتوكا لا وديهم كلها مال دي بزلهم فكر ولا أروني ميريخا so weird هو وي فكرتي أخسر أي تبني تيا اي سوري يا بالليل إيشي anyway thank you guys بتاع مقال عينة جيم نيرو enjoy جيرنايو بتاع مننا مسكن سابورت جمركم بدامي thank you so much thank you guys special thanks يا خاتم بيلا special thanks بيلا enjoy جيرنا بيلا تزناقينا هذا خمسة إلكا متى إلكا تزناقا كتعلل كل حق تاش دس بلك هو أكلي بحان صاحبي أكلنا نعتزلنا بس هنا نعتزلنا وهي وات ندي بيزو في لايف يلا حاول ثانك يو والله حاول كيف بزخنا جايز كما هجبرينا بقى بيتي أنا زي موبايل تابين الله كريت يرد حنت موبايل غير شنو تساريحات اللي فكر أنا كنت أنت إذبح الليلة تاتشعم تبل مهر هي لا خاص لدلي فكر فرغس كقلت اللي هي بي أسوق قلت اللي فتنا دمارة أنا لا تلم ثلث نمبر لا تلنا بالإشارة مالسي بعل بيتي كور بعل بيتي منابرتي متأرقتي نزع علم بيوت كساب زرلخ السلي مبهلتي يا ريلي منابرتي ماما متى بزبات ماما موتي انت فكر ريها إلا كان مش نسخة خبرتي يفتول كاني مو ريسي بكان حج أبورك إيه لازي ولد أبورك إيه شو وصل خبراتي نبعله لا بعل بيتي وأخمي تبال مقابرتي اللي قبل تصحي سمعها نديها موتي جايز بقى مقابرتي فكر اسمعني ما اسمعني بحق إيه يا بي اسمعني ما بحق زي حنتي ندير مويتهم سي أبي إرترا سواء سبيتن ينو أب حنت جزء يمز قبروا فلهم يخانوا صابين هاي هات قبرت لي أبي ده برا أمسي مساي كلنا شو يا بحال مغامر أمس حدا جات فكر أبلايف كم ذل خسروا الشعر تبلدي مساقط هالي الكومنتي إثنين لايف جالس أصب لني يعني ناخذ رأي الزرقي سو إلي بلا فيديو كنت على زال خمس لك ميرت أمت أمي تسدي لها إيرترا انتي لكي يا بي حيث بليون سبيتي رأيات ملكته وا برو actually أنا كهيا بي قال عيبلني فكر هيا بي تبليون سبيتي رأيات ملكته فكر يهيا بي زبل مستلي زبل بحق زي أب قولني سبيتهم وي سبقايهم متحقوا أف زي بالله أنا سكاب كم أجن سوى الرحقة كوينا فكر قولهم مش ناس لونجري ستانس حجز اللي لوكس ستانس زي أبينا بيتي كميرة أنا خير بقى تشارجح مع الله تعطيلها شو بقى خد يعني ولا جواب باي باي جاي سلام لي تكبر لكم سلسلنا يوتيوبقات باي تايتا مس فانتا خادا
Oh, I don't know خميت صحف لهم. I apologize guys. It's okay. By the way مالتي. انت اللي خاتب تمويتك. نونا بحكي خو ما يفكرني مشو. يفكروا ما حد قرقد. وعرض صنحو. كومدي ما ذا خيدو جالس كتكروا مالدي. فلو كام قرنا وخلهم. هذا فلو بالنا ترى سايبني. طايتا مسفا انت ريزبل عزولو انا امنني اقل ما املح بلو what the hell بقيت برو لا وا نعم حق تخر لهم وا انت حق جرمو كيس كيرو هقرم خان مير ليهم داركم ماتيهم كيرو يس كيرو شوفي الورا تودي علي انا خيت زاربني كلكم عليهم أبن ده حدار جزاء أنت يجبر بزعبة حدار يعلم أو يقرأ فورها نحس مسيح ما نوجه حكوس عسل استنفرعون كين لبا هنا ممكن كيد مو نوت أمه لحقنا أتينا استيسلشنا شو ده guys كم نميري بيت سبرا سبيت حاولكم يمشوا شاو دادي تبناتي عهم جام شاء الله صباح أبونا هندكس حكي Betty, do you have boyfriend? No, I don't have boyfriend. باين كذا كده غلط أمير. إيشي؟ بدي أرسل أي جيجا هذا تسباني. كده برشة بقى. أنا سبوكاس كوين مرتين لأن خاصة أي زتر. يا أخي مزيان برهبنا بتشوفون يملكون. كم ذي؟ جيب لك إن شاء الله مزيان. كقولهم خنا مير عندهم تكلوكم. طفش. هاي سينو. Anyway guys. أمونا مير بيتسبب. فاميلي أخون جمشي هنا تقول. No good. شو بقى guys. Anyway تعال تبقوا مش تامسينا. عاملين أنا مسكنكم. Ciao. See you guys, okay? Bye bye, bro. Laitik barangku. Wah, atau gua akan bani. Syuro dia berlana ilaka. Gitu. No kait مرة دحين ملوخ عارفة. بطعمي عبي جيمز أني هنا بطعمي نالبنا طفينا تصاص هنا